اللهم صل على الشفيع المشفع سيدنا محمد بن عبد الله، صلاة يعقبها نصر من الله وفتح من الله وبركة من الله ونور من الله وفرج من الله وعلم من الله ودفاع من الله وقرب من الله وإلهام من الله وبرهان من الله وأمان من الله وتخفيف من الله وتأييد من الله وثبات من الله وضياء من الله ورضوان من الله وعفو من الله وستر من الله ورزق من الله وغنى من الله وعافية من الله وجلال من الله وهيبة من الله وتوفيق من الله وسلامة من الله بجاه حبيب الله ورسول الله ونبي الله ذي الخلق العظيم والجاه العظيم والفضل العميم والقلب الرحيم وعلى آله وسلم.